1.5 مليون ما قاعد يكفيني. شنو معد؟ روح انتحروا عمي، شغلوا نفسكم، مو بقدر طو الناس عقال وش اسمه. شنو اياد علاوي ابنك مات، كومة شهداء طينا لك امشي. هاي التريلات مال الحنطة راحت لهذا الناقص ابن الناقص اللي راحت لهذا تكرم القواد اشرف من عنده. هذا الشرع مو سبى بنات العالم بالموصل وباعن، لكن متى بس عاد يعني شلون مو باعوا نسوان وعادوا شو اسمه زمن الفتوحات وما فتوحات، وجابوا شاه زنان وما شاه زنان سلام الله عليه. لا حد ياكل خرا وش اسمه، مو ترى من نزعل الى عاد شلون. اني من هذا البلد، اني اولى بين، اولى بين، اللي عجبه ما يعجبه، ما يعجبه هو والقندره.